بنادم وراه بصح. انا ما نبغيش نتشمت، انا ما نبغيش نتشمت. دابا هاد الام شنو ذنب انت اللي تحطيها في هذا الموقف المغرب كله يتفرج فيها؟ شنو ذنبها؟ شنو ذنبها؟ بغيت نعرف. النهار الاول وقلت راه خاص هذيك بنت بوكريشه ما تبقاوش تبارطاجيوها، ما تبقاوش تفرجوا فيها، راه غدا ولا بعد غدا غتخرج وحده تضارب مع امها. ها هي هضرتي علاش وصلت. الله اليوم هادي وبعد غدا الاخرى وبعد غدا الاخرى وبعد غدا الاخرى، وراه ما عندك يا هوا مالا عادي، ما عندهم لا في قيد لا في رباعتهم، امهم مخمره وباهم غايب للسوق، مالهم تعايري يا لاله مع امك، خذي راحتك صح، نصفقوا ليك ياك ياك راسك كي الركبة، لا انت لا داك كحل الزنفاره لا زين لا مجيب بكري، كون كان عكحل بعدا زين ولونه مدبوغ. الكحلين راه هكا كاينين شي كحلين باكسه ما شاء الله عليهم، هكا هكا تيشعلوا فنين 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 تاكليهم. شحال من دريه تبارك الله كحيله هكا هكا تتشعل، هو مدبوغ ما زرق ما كحل ما قهوي ما ليموني، ما عندو حتى لون، هو ومدبوغ بحال اللي فايت فيه الحرب، راسو مربع كي الطنجره ديال هذاك الجديد سيراميك، طالع تقابلي مع امك ومطرد قال مومو تديري يا مخرجه عينيك وجهك كيدلو. ايوا اختي شوفي نقول لك نتبرع فيك، اقسم برب الجلال وخالق السماء والارض، ونعاود نشوف شي فيديو تتعايري فمك ولا تتهدي فمك ولا تتقابلي فمك، يا تنفرج فيك امه محمد اجمعين، يا تنخليك تكوني دايزه والناس تتفل عليك يا المسخوطه يا الملقوطه من عند امك، لقطتيها من عند امك يا المسخوطه، يا المعايره مع امها، يا الفاقصه امها، يا المقابلة مع امها، يا اللي امك باغا لك الخير وانتيا شفرتي امك، يا الباترونه يا القريديه، يا تنوريك اقسم بالله. وباقا تعاودي ديري شي فيديو ولا شي live على امك، يا تتشوفي الحوته منين تتبول، نوريها لك نشدها ونقول لك ها منين تتبول الحوته. اويلي وليتو باغيين تاكلونا، باغيين تخرجوا لنا على بناتنا، اويلي نتوما بغيتو تخرجوا تفزوا اخلاق البنات كاملين، اويلي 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 اويلي. تمك راه بغات لك على الخير، اش بغات لك هاد امك؟ وريني اشنو بغات لك، وريني اشنو بغات لك هاد امك، اشنو بغات لك هاد امك؟ بغات لك الخير، واش بغات لك شي حاجة الشر؟ واش قالت لك سيري للخليج؟ واش قالت لك سيري لاوروبا؟ واش قالت لك سيري تخرجي تفزي؟ واش قالت؟ بغاتك الحلال، راجل يكون محصن ومثبت، ماشي واحد ناصب جايب توارق كاريه وتيقول لها انا وحقه والواد انا غادي نبيع التوارق وباغي نشري الدار ب 100 مليون. اويلي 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 اويلي، نتوما ربي ما كاينش. والمسخوطات والمعايرات مع امكم، مع وحده سايرة تفقص فمها مع مرت البو، هذيك عينين جرانه عينين تاتا، وهذه تا هي على قبل الزليلي، على قبل داك كحل العفطه، داك المفرتك العشش، نايضه باغا تقابل مع امها. ما نعاودش ليكم ايوا وصافي، وغدا تقابل وحده وغدا تقابل وحده، حنا نبقاو نشوفوا بعويناتنا ياك اختي. والله عمرها اللي كانت ليكم. انا المهمات ديالي الا قالوا لي هضرتي ماشي على صواب، انا نمسح الفيديو. انا راه ما على قبل ادسنس، قناتي طالعه وفيديوهاتي طالعين والناس يتفرجوا فيا، ما نتسنى نطلع لا عليك لا على ماماك، ولكن باش انت تطلعي تعايري السيدة تخليها تتبكي جوج دمعات من العين ودايره مسكينه فيديو في طوموبيل ما دايراهش حتى في الدار، خايفة من المشاكل ومن الصداع، نضتي ما خليتيش لامك بالمعيور وما خليتيش لامك بالسبان ونكدتي ليها، وعرفتي نكدتي اشنو نكدتي ليها؟ حسبي الله ونعم الوكيل فيك، حسبي الله ونعم الوكيل فيك. وانا تبريت فيك بنيتي قسما لا زمن به زندقه، وتعاودي ديري شي فيديو على امك، يا ماشي نحطو لك في السطل، نحطو لك في الخابيه وفي البانيوات وفي البرامل هاد المرة ديال الحديد. اللهم اعطي لامك اتساع وعطيها الثقة وخل حشمي ولا ما تتحشميش. وعمرني انا شفت، ولكن راه تتشابهوا مع الاخرى، نفس السميات نفس الهضرة نفس الكلام، مصندلين بجوج. انا بغيت غنعرف انا هاد الوقاحة وهاد الشجاعة، انت وهداك الزرق الكمار، هذاك وجه دلو، هذاك خايب السيف، هذاك حتى هو دابا دخلنا عليك بالله بلا ما تقولوا لي الفقر. ما الفقر؟ احنا كنا فقراء تحت ارض الله، ياك؟ كنا فقراء تحت ارض الله، والفقر ماشي عيب. ولكن سيدي منين بغيتي تخطب وبغيتي تزوج هذيك بنت الناس، جي دخل الدار من الباب، ما تدخلش من الشرجمش. ماشي تمشي تكري توارك وتمشي تكري هادي وتكذب وتبدا تصور وتبدا تعطي لها 4000 درهم وانت راه عامل لحيته سير تلقى مليها ورزرك الزنفاره. اسمع نقول لك واحد الكلمه، نتمنى message ي يكون وصل ليك، حيت انا ما غنلعبش معاك بزاف. انا جابوا لي دواساك مقيحين، والبنت اللي قبل من بنت رشيده، وبزاف د الحوايج داير انت. حنا في دولة اسلاميه، ها علاش هذيك بنت من الفوق، بنت بوكرش طلعت تعاير مع امها، شي النتيجة هو المغرب كله غيدوز ليه الفيروس. ها علاش هذيك المنفوخه، هذيك المهتوكه تتعاير مع امها وتتفقس فمها مع مرت باها ونايضه لامها، ها هي عطاتنا وحده اخرى مسخوطه نايضه تتعاير في خوها وتضرب في خوها وتتقول خوها حمل وحده. وبنيتي سترتي داركم بكري، وبنيتي سترتي عيوب امك بكري، طلعت تقولي امك على الفلوس. على اختي نقول ليك انتيا هكاك تتشمشمي في نيفك وتديري هكاك بحال هذوك ال overdose. انت يا بنتي كون كنتي لاله ومولاتي، كون كنتي لاله وخلاتها مولاتها محزمه بك المحزم، كون كنتي لاله غتخيري في الراجل تقول لي خويا العز بامي ويخبيك انت، واللي ما بغاش امي مرة ما نبغيش 100. والمسخوطات والشاريات راجل، كون كنتو نتوما عيالات ولا لياتي ومولاتي، لا انت لا هذيك المتقوبه الاخرى، كون راكم نتوما كاع ما نطوا ضد مواتكم، كون راكم نتوما لالياتي ودايرين الهمه لامكم. خليتي المراة غتسطى. حشومه عليك، حشومه عليك، حشومه عليك. واش حنا في 2024 قريبين بقى لنا 10 ووحده بقى البنت تتعاير مع امها. راه هادشي راه عمرني انا ما شفتو في حياتي، انا في حياتي عمرني ما شفتو. ولكن بنيتي انا تفرجت في الفيديو ديال رشيده، انا تنتبعها مرة مرة، ولكن ما تفرجت فيها منين دارت لك الخطبة. بالعكس فرحت ليها وتنتمنى الله ييسر ليك، بالعكس فرحت ليك. ولكن ما صحابنيش انت مصندله بحال هكا، مصندله ديال بصح، نطتي لامك نقدتي عليها وعرفتي كيفاش نقدتي عليها. ياك يا اختي، ياك انتم على قبر الرجالة تديروا هكا. اولي هادي كاع دوده، اولي الدودة مالها فيكم بحال هكا. ها وحده مشات مع باها، ها هي هادي تبعت لي زرق الزنفاره حامض الفلاق كحل الباتانات، ها هي دابا نايضه تتنقدو تتقول ما نقدتو، نايضه لما ما خلاتش ليها. اويلي اختي على قلت الله اكبر يسير المؤذن اخوتي ونحطوا لهم مزيان. ورشيده اختي انا معاك، انا مع الميمات، انا تحرمت من حنان الام وعطاني ربي ام ثانية تراري بها بحال الدري الصغير، وعمرني ما احتجيتها وعمرني ما خصيتها لشي حاجة ولا خليتها اختصت شي حاجة. ولكن باش نتوما تنوضوا ديروا بحال هكا، ربي ما تيبغيش الظلم وما تيبغيش. يا ويل يا ويل يا ويل يا ويل الولاد من الوالدين. اويلي اويلي اويلي، انت جايبه واحد شفار طماع، جايبه داير السينما وبارك تيدير تيمثل على امك. انت دابا مراة، ها انت دابا مراة جايبه واحد ممثل وكاري توارق وبارك تيمثل مسكينه على امك. امك اش؟